الحمد لله. الحمد لله السميع الرقيب الحسيب العليم بما في نفوسنا، أو كما قال: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ذم الغش في القرآن العظيم وتوعد أهله بالويل، ويفهم من ذلك قوله تعالى: ويل للمطففين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المرسلين وقدوة المتقين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه إلى يوم الدين. أيها المسلمون، الغش خداع مقرون بسوء النية وقصد الإضرار بالآخرين. الغش خديعة وخيانة وضياع للأمانة وفقد الثقة بين الناس، وكل غش وكل كسب من الغش